أيها الضيوف للنبي الكريم، هذا مصرح في القرآن الكريم أن الرسول صلى الله عليه وسلم بشر بأبيه وأمه، يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، لكن نور النبوة بين جنبيه، وسراج الرسالة يجري بين يديه، وتاج العصمة على رأسه. كلامه صدق وفعله حق، ومنهجه قويم وصراطه مستقيم، وخلقه عظيم. يدور الحق معه حيثما دار، وتسير البركة معه حيثما سار، وتنزل معه الرحمة إذا نزل، ويقيم معه الجود إذا أقام. أثنى عليه الأعداء قبل الأصدقاء، ومدحه البعيد قبل القريب. فأنادي اسم الأخ مزمل السانكربي ليتقدم أمام المذياع ويخطب حول الموضوع: الرسول صلى الله عليه وسلم في حياته المباركة. الحمد لله الذي بعث الأنبياء والرسل الذين هدوا الناس إلى الرشد والتقى، والصلاة والسلام على الرسول الذي بعث خاتم النبيين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رئيس الحفل المؤقت وأساتذتي الأفاضل وزملائي في المدرسة وحضرات الحكم، أريد أن أتحدث بين أيديكم بهذه المناسبة المباركة حول الموضوع الرسول في حياته المباركة. ولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صباح اليوم 12 من شهر ربيع الأول لعام الفيل بمكة المكرمة، ونشأ بها يتيما، فقد توفي أبوه حين هو كان جنينا، ثم لم يكد يبلغ 6 من عمره حتى استأثر الله بأمه، فحضنه جده عبد المطلب 2 ولما قضى نحبه كفله عمه أبو طالب، فنشأ النبي صلى الله عليه وسلم يتيما. ولكن الله تعالى تولى تأديبه، فشب على حلم ووقار وحياء وعفة ونفس رضية ولسان صادق، ثم طهره الله من الدنس والأرجاس، فلم يشرب الخمر ولم يأكل مما ذبح على النصب، ولم يشهد للأوثان عيدا ولا حفلا. ترعرع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجر عمه، فلما بلغ 25 من عمره تزوج خديجة رضي الله عنها، وكانت خديجة من أفضل نساء في قومها نسبا وثروة وعقلا ودراية، ولها أحسن ذكر في تاريخ الإسلام. أيها المستمعون الكرام، هذه هي حياته قبل البعثة، فلما بلغ 40 من سنه ابتعثه الله وجعله نبيا، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بتبليغ الرسالة، وجعل يدعو إلى الله كل من توسم فيه خيرا، وكان من الحكمة أن تكون دعوته سرية، فدعا 3 حجج سرا، ثم أمر أن يصدع بما يؤمر، فأعلن بها في قومه، فحميت عليه القبائل وأنفت قريش، وجعلوا يؤذونه، فاشتد منهم الإيذاء يوما فيوما، فما زال بمكة صابرا على الأذى محتملا للمكروه مثابرا على دعوته، يدعو قومه إلى الهدى ودين الحق. فلما كانت 10 من النبوة فجع بموت عمه النبيل وزوجته الكريمة، فاشتد به الأذى من قريش، حتى إذا استفرغ صبره فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالهجرة إلى المدينة المنورة، وجعل المسلمون يهاجرون ويلحقون بإخوانهم الأنصار في المدينة بعدما ازدهدوا كثيرا وصبروا على الشدائد والمحن في مكة. فما أن أحس المشركون بحجرتهم
حتى اجتمعوا واتمروا بقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنه خرج منها مع صاحبه أبي بكر الصديق رضي الله عنه، حتى وصلا إلى المدينة يوم الجمعة من شهر ربيع الأول، فقام بها 10 سنين يدعون الناس كافة إلى أن يعبدوا الله وحده وينبذوا أصنامهم وراء ظهورهم ويتوبوا من عبادتها توبة نصوحا حنفاء لله غير مشركين به، ويجادلهم بالبينات وآيات القرآن الكريم، حتى ظهرت البينات ألبابهم وظهرت الآيات أبصارهم ولم يجدوا سبيلا للإنكار، فانجابت ظلمة الشرك بنور الحق وجعل الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فلما كان في 63 من عمره جاءه اليقين، فلحق رسول الله صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى يوم الاثنين من شهر ربيع الأول. أيها المستمعون الكرام، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفصح العالمين لسانا وأبلغهم بيانا، إماما مجتهدا صاحب معجزات وآيات في اللسان العربي المبين، وكان كلامه كما وصفه الجاحظ الكلام الذي قل عدد حروفه وكثر عدد معانيه، وجل من الصناعة ونزيه عن التكلف، ثم لم يسمع الناس بكلام قط أعم نفعا ولا أسبق لفظا ولا أجل مذهبا ولا أسهل مخرجا ولا أبين من فحواه من كلامه صلى الله عليه وسلم. وكان دائم البشر سهل الخلق لين الجانب، ليس بفظ ولا غليظ، أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجا وألينهم عريقا وأكرمهم عشيرا، من رآه بديهة هابا ومن خالطه معرفة أحبا. يقول ناعده: أحسن منك لم تر قط عين، أحسن منك لم تر قط عين، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، أحسن وأجاد الخطبة. وفقنا الله تبارك وتعالى باتباع النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.